يا شيخ المشايخ. المشايخ الله يشفع عليك ربنا. الله يفتح عليك. العظيمة المشيرة الكريمة ستنا السيدة زينب. ماذا؟
يفتح عليك. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا وتوفنا مع الأبرار الله يقارئ العالم الأول. ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد فاستجاب لهم ربهم أني لا أضيع عمل عامل منكم من ذكر أو بعضكم من بعض فالذين هاجروا وأخرجوا من ديارهم وأوذوا في سبيلي وقاتلوا وقتلوا لأكفرن عنهم سيئاتهم.                                                                                                         الله يقول أرض المسطرة على الشيخ محمود.
والله عنده حسن الثواب. ربنا يجعلك من اهل الجنه يا مولانا. لا يغرنك تقلب الذين كفروا في البلاد، متاع قليل ثم مأواهم جهنم وبئس المهاد. لكن الذين اتقوا ربهم لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها نزلا من عند عم طهرة. نعم. وما عند الله خير للأبرار. لكن الذين اتقوا ربهم لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها
الله يفتح عليك يا مولانا. الله يفتح عليك يا شيخ محمود. ثاني الجواب ده يا شيخ محمود وحل النبي. مش مروح النهارده يا مولانا. وما جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها فيه شفاء للصدور ورحمة وبه تبدد حيرة الحيران